نشوف تلفزيون عموميه فرنساويه، باش نقولها باسمها، عندها الجزائر تقتصر في ساحة البريد المركزي وتقتصر في اودان. انا ما نحبش بصفة ولا اخرى حذرت وتواصلت. باش فرانس 24 تملي عليا املاءات سياسيه. احنا جزائريين عارفين واش يخرجنا واش ما يخرجناش. قانع السيد عبد المجيد تبون انه فرنسا تخلط؟ تخلط كبير، يبغي يفرض عليك رايه. وزير خارجية يقول الجزائريين ماذا بهم لو كانوا يديروا فترة مرحلة انتقاليه. الجزائر رافضين المرحلة الانتقاليه، انت واش دخلك؟ سيكون لك طريقه خاصة في التعامل مع فرنسا ان كنت رئيس الجمهوريه؟ شوف، طريقه احترام متبادل، تحترمني نحترمك، ما تحترمنيش انا ثاني ما احترمك. يعني الندية في التعامل. بكل بساطه. شوف، الاستقلالية نتاعنا، الاستقلال تاعنا، السيادة الوطنية خط احمر نوصلوا عليه المحال. الندية في التعامل. مع n'importe qui، اي واحد اللي يمس حوسي، مس السيادة تاعي، مس السيادة تاع الوطن بجمله، بمعنى انا نتصدر.